الفلاحين استفدنا من هذا المحيط في 2018، محيط ريفية، ومن بعد 2018 طلعت la liste من هنا من البلدية، راحت الولاية والوالي فيزا فيها انها هي مقبولة وجابها الدائرة به يعلقوا لنا la liste لا بها اليوم غدوه اليوم غدوه. من بعد بان جديد، قال لنا هاتوا جدوا الدواسه، بعثنا convocation واحنا 50 واحد هذه باه نجدوا الدواسه، جددنا الدواسه، قال لك خلاص روحوا راكم مستفيدين. باقين هذه الحية ما تقعد شابله، يقسموا على مواليهم. احنا البلدية اللي من 2018 يعني منوا فيهم اليوم قدوة اليوم قدوة، وكي جات يعطوا فيها، باقيين يعطوها، نبقاو مرقدين على اللعب. طلبوا فينا لازم يكون الانسان مش خدام وما عندوش l'assurance باه تصح له هذه القطعة الارض. احنا رانا من بلا assurance وبلا شيخوخة وما عندنا حتى حيه. كي نقول لك والله غير ضيعونا. ما عطاونا نخدموا، ما خلاونا نروحوا نخدموا على رواحنا. حنا من 2018، من 2022 جانا هذا الاستدعاء، قالوا لنا هاتوا حينوا الدوسيات تاعكم. ادينا الدوسيات، رانا من شاف دايرة للرئيس البلدية، من رئيس البلدية يمسح في الشاف دايرة، بقينا قريب حوالي 6 شهور هكذاك. حنا نطالبوا وزارة الفلاحة، الوالي، الرئيس تبون حفظه الله، ان شاء الله يوقف معنا ويرجع لنا حقوقنا.